2 المليون بشحال شريتي العجل القرصان وبعتيه ب1 مليون ملي تهرس؟ ما يمكنش، واصلا غير كذوب. مستحيل تبيعيه ب1 مليون تشاريه بجوج او جوج وصرف. واخا، غادي نجاوب الناس اللي قالوا ما يمكنش، وغادي نجاوب الناس اللي قالوا كذوب. الناس اللي قالوا ما يمكنش، خاصكم تعرفوا اننا ملي كنشريو البهيمة كسابيه ما كنشروهاش على اساس الوزن ديالها، كنشريو على بواحد المعايير ومميزات: توبو زوين، كيفاش غتكون المردوديه ديالو، كيفاش غيكون المستقبل ديالو في التسمين، الشكل ديالو كيفاش داير، اش من سلالة هو. هادشي باش كنشريو اخواني الكرام العجل كسابي. فلا تقاس لك العجل كسابي، هو باقي ما تكساش باللحم، باقي ما دارش اللحم باش انت غتقاومي لذاك الجزار، يعني بطبيعة الحال غينقص نص الثمن. اما الا كانت عندك بهيمة سمينه 700 كيلو، 600 كيلو، تهرست، غياخذ الجزار من عندك بنفس الثمن تقريبا، يقدر يحيد لك 2000 درهم، 3000 درهم ديال هذيك الظرفية الطارئة اللي فيها، ولكن غيقاوم العجل باللحم، فالعجل ما تغير فيه والو. غيعطي في مثال واحد 350 لحم، واخا تهرس راه بقى 350. اما البهيمة الكسابيه واخا تشريها ب2 المليون، 2 المليون و40، لا تكسرت راه تحولت اللحم وهي باقا ما مكسياش باللحم، حتى اللحم ديالها باقي ضعيف وما عاطياش يعني اللحم المطلوب باش تبقى في ثمنها. على سبيل المثال، دابا انا شاري جوج العجوله، عندي النيت جوج العجوله بلجيكيين باقي كيرضعوا بحال التوام، باقي ما صورتهمش ليكم. بشحال شريتهم؟ بشي 17000 درهم الصرف، 340 والصرف. دابا لا قدر الله سبحانه وتعالى وتقاس واحد فيهم وبغيت نبيعو، ما غيجيبش 4000 درهم و 3000 درهم، باقي ما فيش اللحم، يعني الثمن اللي باش شريتو فيه ما نفعوش. الثمن كنشريه بمعايير اخرى، معايير ديال انه كسابي، معايير ديال انه زوين، معايير ديال انه سلالة. واخا، اعطيني الناس اللي قالوا كتكذب. دابا واحد القضية اخواني الكرام، دابا اللي كيقول كتكذب وما متاكدش ولا ما عارفش وغير لاحه، هذاك هو بغى يلطخ الصحائف ديالو. وبعد المرات كيدخلوني الشك، كنقول او دابا انا اللي شاري العجل وانا اللي بيع العجل، وهذا السيد كيقول لي كتكذب. كنقول لك ماشي حاجة طرات خطا، ياك ما قلت شي معلومة خطا. ولكن هذا هما الناس اخواني الكرام، هذيك الصحيفة ديالك عمر شحال ما بغيتي، كتقذف الناس وتنعتهم بالكذوب وتنعتهم بكذا كذا، وانت ما عارف وما متاكد. صافي، انت بغيت تقل راسك، سوقك هذاك. وواحد اللقطة اخرى عقبوا عليها بزاف الناس، قلت العجل شريته بهذيك 2 المليون و50 وبالعلف ديالو بالدواء ولا ب2 المليون و70، وبعته، قلت في هذيك اللحظة بعته ب1 مليون و40، ب1 مليون و50، بقيتش عاقل 100%. واحد الملحوظة اخواني الكرام، دابا انا ملي كندير الفيديوهات ديالي ما كنكثرش المونتاج بزاف، يقدر الفيديو واخا تكون فيه 20 دقيقه، 15 دقيقه، كنبدا من هنا ونسالي من هنا في اكثرية الامر، في اغلبية الاحيان.